ما حققناه اليوم في 6 سنوات هو مجرد البداية فقط. المستقبل أمامنا مشرق. خلال السنوات ال6 الماضية قمنا بافتتاح أكثر من 28 شركة في كل ربوع المملكة، أكثر من 100 منتج في سوق المغرب، والأهم من ذلك أننا قدمنا فرصة لآلاف المغاربة وغيرت حياتهم نحو الأفضل. One world, one market, one family. DXN